السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهاردة بقى نعمل يعني شوية أكل حلوين إن شاء الله. آه هو تقريبا يعني هنعمل محشي. هنعمل كده بنضيف السمنة، نضيف الكبدة كده. أنا هعمل فرخة محشية بالرز، طعمها خطير جدا. نبتدي بقى نضيف ونقلب كده في الطاسة، ونكون متبلين الفرخة وغسلينها كويس جدا ومنشفينها. علشان ايه؟ لما نحط الرز على النار، الرز طبعا ما بياخدش حاجة، هي تشويحة البصلة مع الرز مع الكبدة، تشويحة بس. بحط التوابل، فلفل اسود، ملح، بهارات اللي هم السبع بهارات، لان في البهارات ده فيه قرنفل وفيه كل حاجة بعمله لكم بعد كده على القناة. وفي جوز الطيب وفي كل حاجة. وببتدي بقى ان انا اقلب كده لحد ما تديني لون شوية كده وتنشف. اكون غاسلة الرز، وابتدي بقى ان انا احط عليه، بحط شوية مية صغيرين جدا، يا دوبك بياخد له تشويحة كده، بيبقى ني، لان انا بحط الفرخة دي نية في الفرن، ما بحطهاش ايه، مستوية. بس ابتدي ان انا اقلب كده لحد ايه ما يتحمر شوية. بكون بقى غاسلة الرز ومحضراه ومنشفة الفرخة وغسلاها. آه دي البهارات بتاعة الفراخ، بصلاية، ملح وفلفل، مرق دجاج، بتاع دون، شوية بهارات، السبع بهارات، شوية حبهان. وببتدي بقى ان انا ادعك الفرخة كويس من جوه ومن بره ومن تحت الجلد لحد ما تبقى ايه، متبلة كلها. وبركنها على جنب شوية قبل ما الرز يتشرب، احطه ويتعمل يتشرب كده. بص كده بقى ايه، انا بحب بقى اللون ده. عايزه بقى تضيفي عليهم شويه كركم، ضيفي. انا ما بحبش الكركم، انا بستكفي ان هي ايه، بتبقى اللون بتاعها حلو. دي كوبايه رز على قد الفرخه بس. ابتدي بقى ان انا ايه، اشوحهم مع بعض كده، احط شويه ميه صغيرين جدا مش كتير، واغطي عليهم كده ايه دقيقتين، بحيث ان الرز بس يكون ايه، يبتدي ان هو ايه، يبقى كده عشان يستوي مع الفرخه، يبقى يطلع ايه، مفرفط وحلو كده. ايه هي كوبايه الميه دي بس. هو كده مش محتاج ميه تاني، هو كده هيستوي من البخار مع الشوي. بس كده بحشيها بقى، احشيها حشوة كويسة. بحشي الكمية كلها. هو يعتبر مستوي ايه، ربع سوا او نص سوا، بس تاخد على قد ما تاخد. وفاض منها والله يعني تحتاج اقل من كوباية، بس انا حطيت ايه، كوباية يعني. بس كده ابتدي بقى ان انا احطها في المية، احطها في الصينية، وبعد ما احطها في الصينية احط عليها كوباية مية واحدة بس، تغلي غلوة على من فوق، وبعدين ادخلها الفرن ايه، فوق وتحت، بتشوي وتبقى خطيرة. بس كده، كده كتفتها مع بعضها وايه، حطها بقى في الايه، في الفرن. بس كده شكل الفرخة كده طالعة مستوية وجميلة، تحفة. هنا انا هعمل كوسة بشاميل، آه بصلاية، حتة زبدة، شوية ملح وفلفل والسبع بهارات. وابتدي ان انا ايه، اشوحها تشويحة حلوة كده. انا كده مقطعة الكوسة وموضباها، شوحها تشويحة حلوة كده. انا هعملها ايه، بشاميل.
وده كده قرن فلفل رومي على حراق بس. وابتدي بقى اقلب الكلام ده كله ببعضه لحد ما اجيب ايه اللحمه بتاعتي واعملها كده، اشوحها ايه واركنها تبرد. بس كده بقى ايه بقى حطيت لها كل حاجتها. دي بتاعت ايه اللي هي بتاعت البشاميل. كده بقى ابتدي ان انا اجيب اللحمه، احضر لها شويه زيت، حته زبده. ببتدي ان انا كده بقى ايه احط حته الزبده، وابتدي ان انا امسك نص لحمه مفرومه. طبعا النص ده انا مش هحطه في البشاميل بس، انا هعمل بيه حاجه تانية برضه. اروح مشوحاه كده لحد ما ينشف، ابتدي احط له المرقه، احط له شويه ملح، شويه فلفل، 7 بهارات اللي هو في كل حاجه، آه وفي جوز الطيب وفي كل حاجه. اشوح اللحمه الاول، وابتدي بقى بعد كده احط البصل مع اللحمه، تشويحه بسيطه كده لحد ايه ما تشوح كويس جدا. انا كده طبعا عامله ايه، هعمل بشاميل، كوسه بشاميل وجلاش. بس كده لحد ما اللحمه ان هي تتعمل، احط البصله واقلبها برضو مع بعضها، احط فلفل كده حبه صغيرين حراق على رومي. مش عايزه انا ايه حاجات طريه فيه، ولا طماطم ولا حاجه، علشان الجلاش ايه ما يبقاش طري، يبقى ناشف. بس كده حته صلصه صغننه كده تدي لون بس، وتدي طعم حلو. بس كده هعمل البشاميل بقى. هجيب اللبن، واحط افضيه، ابتدي ان انا مرقايه شويه ملح شويه فلفل بسيط مش كتير، حته زبده صغيره، وابتدي اقلب كل الكلام ده على البارد. واحط بقى ايه كام معلقه دقيق، واضرب كل الكلام ده على البارد، وبعدين ايه احطه على النار. بس كده كده بقى حطيته على النار. بص القوام بتاعه تحفه ما شاء الله يعني، طلعت كريمه جميله. وبكده احسن من الدقيق يتحمر وتاخد سمنه كتير ويبقى فيه حاجات دسمه. لا تبقى خفيفه كده وحلو. عايزين لايك وشير حلو للفيديو ده عشان انزلكوا كل جديد. لايك وشير عشان يعني نعلي القناه شويه. حبايبي فين اللي بيتابعوني وبيحبوا اكلي؟ بس كده بقى ان انا جايبه الطبق اللي هو بتقدم فيه الاوردر. طبعا انا عاملاه اوردر، مش عاملاه للبيت. بس فابتدي بقى ان انا ايه جايبه البال دي عشان اقدم فيها ايه اعمل فيها الاوردر. بص الكوسه خضرا وجميله ازاي، الكوسه تحفه. يا دوبك بس تقلبتين كده تفضل زي ما هي، ولا بتنزل ميه ولا بتنزل حاجه. بس وبكده بقى ان انا ابتدي ان انا اضيف البشاميل اللي عليها بعد ما اجمع كله ببعضه. البشاميل بتاعها هو حوالي كيلو لبن بس، مش اكتر من كده.
بس كده بضيف البشاميل كله عشان يكفي. وطلعت خفيفة وجميلة ما شاء الله، وبالهنا والشفا يا رب على كل اللي كلها. كوسة. بس كده بقى ضفت البشاميل كله. هبتدي بقى لو عندك جبنة، عندك حاجة حطيها فوق الوش. بقى انا بكتفي ان انا ايه بحط حتة سمنة بسيطة جدا. هي كده مش واخدة سمنة خالص. لبن وحاجة بسيطة من السمنة بس. وعملتها وطلعت خطيرة بالهنا والشفا يا رب على كل اللي كلها، جميلة جدا. شكلها كده. حطها بقى في الفرن فوق وتحت، اللي هي مبتاخدش حاجة، بتحط فوق وتحت. انا حطيت بسيطة سمنة بسيطة عليها من فوق الوش، حتت صغيرة كده. ابتدي لما تسيح كده تخلي شكل المكرونة ايه، حلو. بس شوية زيت بوصات برضو يعني ندعة كده. بس كده ما شاء الله خلصت وتمام وزي الفل. اعمل بقى الجلاش معاكم. هنبتدي بقى ندهن الصينية سمنة. ندهن الجلاش حاجات بسيطة كده، عشان ما يبقاش برضو ايه جلاش تقيل، لا يبقى خفيف. آه رقين رقين كده، وندهن ونحط تاني كده بسيط. عايزه اقول لكم برضو طلعت صينيه جلاش خطيره. لايك بقى وشير يعني. كده ايه، بنبتدي بنعملها، نعمل من نص الجلاش، نص اللفه من تحت والنص التاني فوق. انا بعمل ايه، صينيه صغيره يعني، مش كتير. بس وكده بقى ان انا ايه قربت اخلص، خلصت الصينيه خلصت الجلاش. هتيجي بقى ان انا ايه اضيف اللحمه. انا كده حطيت النص الاولاني. بسيطه خالص وسهله وما فيهاش اي حاجه. انا بجيب لفه الجلاش بقسمها نصين، باخد نص اضيف نص من فوق ونص من تحت. كده اللحمه حطيناها ناشفه وما فيهاش اي ميه وحلوه. بس كده خفيفه. هبتدي بقى ان انا احط النص التاني، وبعدين نقطعها، ونضيف بضايه، ونضيف كوبايه لبن، ونبتدي نقلبهم وشويه ملح وشويه فلفل، ونبتدي نقلبهم على بعض ونحطهم ايه على الجلاش بعد ما يتقطع. بس كده بنعمل بقى الجزء التاني اللي فوق. ولا بتاخد اي وقت ولا اي حاجة، سريعة جدا وخفيفة. يعني ما شاء الله طلعت جميلة. مورقة بالطريقة دي، حلوة جدا. بس هي بقى يعني سمنة بسيطة جدا، مش سمنة للدرجة ان هي تبقى ايه السمنة فيها عالية، لا خفيفة. كده خلصت الكمية كلها. هبتدي ان انا بقى ايه اقطعها. انا مدخلة الحروف من جوه علشان تستوي بالمنظر ده. بس ابتدي ادهن الوش بقى دهنة بسيطة واقطعها. كده بقى ابتدي ان انا احط لبن، بضاية، شوية ملح شوية فلفل. بس كده قطعتها. ادخلها الفرن، احط لها اللبن والبضاية. دي كده كوباية لبن، بضاية، بس كوباية ونص لبن وبضاية، شوية ملح وفلفل. ابتدي اربهم كويس واحطهم بقى ايه فيها، وادخلها فرن شواية تحت وفوق الاتنين مع بعض. بتعلى وبتبقى جميلة كده لما بحطها بالطريقة دي. وبالهنا والشفا يا رب على كل اللي كلها. طالعة كل الاكل طالع جميل ما شاء الله. هو الاكل ده اوردر جميل جدا.
بص الشكل عامل ازاي، بص الجلاش تحفة ازاي. وهنا بقى عملت المحشي سويته. عملت محشي كرنب، عملت بقى شوية محشي جنبيهم وخلاص كده والحمد لله.